سيدنا ومولانا وحبيبنا وطبيبنا وشفيعنا حبيبنا وطبيبنا وشفيعنا وغوثنا سعدنا وقرة أرواحنا وقرة أعيننا وقرة أعيننا وقرة قلوبنا وقرة حشرنا وقرة نشرنا ملجانا ومعوانا محمدا عبده ورسوله أما بسم الله الرحمن الرحيم فليبلوكم أيكم أحسن عملا أو كما قال الله سبحانه وتعالى في مقام آخر من عمل صالحا من ذكر أو أنثى فهو مؤمن فلنحيينه حياة صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا رسول الله يا رحمة للعالمين يا رؤوف يا رحيم وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله يا خاتم الأنبياء والمرسلين يا جد الحسن والحسين يا جد الحسن والحسين يا جد الحسن والحسين مولانا محمد معبد الجود والكرم وآله وصحبه أجمعين يا لهنا